ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ هنيجي لرابع محاضرة اللي هي البرودكتيف كف. هنتكلم عن الكف اللي هي بيكون معاها مصاحبة بميوكس او يعني ما بتبقاش زي الدراي كف. البرودكتيف كف هي بتبقى ويت كف لما تحس ان انت كده بتطلع ميوكس او سبيوتم من الكحة اللي انت بتكحها. ساعات هتحس ان انت كونجستد قوي، منطقة الصدر دي تحسها كده ضيقة عليك وخنقاك. السيمتومز في الاغلب بتسوء لما تصحى من النوم او لما تيجي تتكلم. يبقى امتى سيمتومز في الاغلب بتسوء؟ لما تيجي اول ما تصحى من النوم او لما تيجي تتكلم. قالك ان الويت كاف في الاغلب بتكون مصاحبه مع الكومن كولد في الاخر، يعني بتبقى هي اللاست سيمتوم اللي بيتبقى بعد common cold infection. اوكي، قالك ممكن يكون في other causes للproductive cough، بس لو في other causes زي مثلا في مشكله في الرئه او الحاجات دي كده، او مثلا infection، دي كده مش هتبقى في الاو تي سي تبعنا. اي productive cough بتقعد اكتر من اسبوعين، نفس الفكره زي الدراي cough، لو قعدت اكتر من اسبوعين you should refer to physician. ايه الهوم ريميديز اللي ممكن واحد يعملها وهو في البيت؟ طبعا يشرب سوائل كتير. الحاجات دي بالذات الورم فلويدز او الليكويدز هتساعد ان هي تقلل من الثيكنس بتاع الميوكس، وبالتالي هيبقى اسهل ان انت لما تيجي الكحه تخرجه. تاخد هوت ستيمي شاور كتير برضو، عشان الحاجات دي المية السخنة، الشاور السخن والحاجات دي بتخلي ان الميوكس يبقى بريك داون، وبيبقى اسهل برضو لما تيجي تكف الميوكس دي اب. استريح، ولو انت بتشرب سجاير او اي حاجة من الحاجات دي لازم تبطلها. طيب، في شوية معلومات مهمة قوي لازم تبقى عارفها عن productive cough. ان انت ما ينفعش ابدا تعمل الحاجات اللي هنقول عليها دي. اولا never take cough suppressant. ليه؟ انت المطالب من الميوكس ان انت تخرجه بره، فلو انت اخدت حاجة بتسبرس الموضوع ده، انت كده مش هتخرج الميوكس ده، وبالتالي هيفضل موجود في اللنجز، وبالتالي الريسك اوف انفكشن بقى بكتيريا تيجي جوه المكان ده وتعمل انفكشن ريسك عالي جدا، ودي طبعا حاجة مش عايزينها تماما. تاني حاجة، اغلب الانتيستامينز، الادوية الانتيستامينز اللي هتاخدها وانت عندك ميوكس، الانتيستامينز اصلا بتتاخد للحاجات الويت اي، مثلا الويت الحاجات الحساسيه، وهي مشهور ان الانتي هيستامين كسايد افكت ليه ان هو بيدراي اب السكريشنز، وبالتالي ده اللي هيحصل. نفس الكلام مع الميوكس اللي عندك اللي انت عايز تخرجه من الرئه، عايز تخرجه من جهازك التنفسي، فالانتي هيستامينز هتقوم عامله تنشف السكريشنز دي وتخليها تفضل في اللونجز. ما تاخدش combination of cough mixtures، مثلا تاخد cough suppressant و cough expectorant. هو ازاي؟ دي حتى مش منطقي ان انت تاخد حاجه توقف الكحه وحاجه تطلع البلغم. طب ازاي؟ ما هو اللي بيطلع البلغم ده اصلا هيخليك تكح. قالك برضو ميوكوليتكس، لو انت هتاخد حاجه بتدوب الميوكس مش expectorant، ما ينفعش ان هي تبقى prescribed alone لو الميوكس اللي عندك ده بيريولنت، يعني في لون نوعا ما يعني. لا، ساعتها انت لازم تاخد حاجة تانية، وفي الاغلب هيبقى حاجات انتي بايوتيك، عشان لو انت اخدت ميوكوليتكس اونلي وانه يدوب الميوكس اللي هو بيريولنت ده، انت كده بتخليه يفضل برضو في المكان ومش هيخرج بسهولة، ويزود نسبة الانفكشن. ايه تريتمنت بقى؟ التريتمنت ان انت مش توقف الكحة لو انت عندك ميوكس. الهدف مش انك توقف الكحة على عكس الدراي كاف، انما هنا الهدف ان انت تخرج الميوكس ده او تدوبه. اوكي، يبقى انت مش هتسبرس الكاف، لان دي important way of clearing infected secretions from the lungs، بس ان انت تحسن الافشنسي بتاعت الكف، يعني تخلي الكحة تكون افضل بان هي يعني وانت بتكح تكون واخدة معاها كمان البلغم. تمام. specific treatment for productive cough depends on the cause and duration of the cough، لان احنا هنشوف قدام ان في كذا treatment categories للحاجات اللي بتطلع للexpectorants والميكوليتكس، وفي بيبقوا الاتنين مع بعض، وفي بيبقوا معاهم كمان مثلا bronchodilators، فهنشوف كل الكلام ده. فانت علشان تعالج productive cough الافضل ان انت تدي حاجة expectorant وفي نفس الوقت ميكوليتك تدوب البلغم عشان ما يبقاش صعب انه يخرج مع الكحة وانت بالكحة.
الكف والcold medicines should not be given to children younger than 6 years of age. يبقى اغلب الcommon cold medicines اللي احنا كنا اتكلمنا عليه في الاول وكنا قلنا فعلا اغلبها ما ينفعش مع الاطفال الصغيره، وكذلك اي دواء ليه علاقه بالكف ككيميكال preparation برضو ما ينفعش للاطفال اللي اقل من 6 سنين، سواء كان cough suppressant او نيكوليتيك او expectorant. الاكسبكترنز هنمسكها واحده واحده. قال لك ان الاكسبكترنز هي سبستنس بتساعد ان هي تخفف الميوكس شويه، او بتسهل، مش هتخفف، بتسهل انه يحصل له اكسبل من اللونجز، تخرجه وانت بتكح. اشهر الحاجات اللي موجوده في الاكسبكترنز هي الجوافينيسين والامونيا والسينيجا والصوديوم سيتريت او البنزويت والابيكوانا. ايه السايد افكتس من الاكسبكترنز؟ ان هي ممكن تعمل نوزيا، vomiting, diarrhea, dizziness, headache and rash. ممكن كمان ما يحصلش الحاجات دي، يعني مش شرط. طب الميوكوليتكس حاجات بتساعد ان هي تكسر السبيوتم اللي لازق في منطقه الجهاز التنفسي دي وتخليه انه يبقى اسهل، يعني اخف، الثيكنس اقل عشان ينفع تخرجه وانت بتكح. ايه الميوكوليتكس اللي مشهوره؟ برومهكسين، اسيتايلسيستاين ده مشهور قوي، او كاربوكسيسيستاين، والامبروكسول. ايه السايد افكتس؟ نفس الفكره، ان ممكن يحصل نوزيا، vomiting, diarrhea, dizziness, headache, rash and chest tightness. اوكي. اول كاتيجوري احنا عندنا 4 كاتيجوريز، ان انت يبقى عندك حاجات يا اما تكون ميوكوليتكس او اكسبكتورنت، لكن مش الاتنين مع بعض. انت يعني انت مثلا لو شخص اصلا جاي عندك كحه بلغم بس بتكح جامد، يعني انت اوريدي بتكح جامد، هل المنطقي ان انا اديك حاجه تبقى اكسبكتورنت؟ لا، هديك حاجه ميوكوليتك، عشان انت عمال بتكح جامد وفي جوه سبيوتم او ميوكس مش راضي يخرج، فالافضل ان احنا نخففه عشان ينفع يخرج. لكن هديك اكسبكتورنت ليه؟ ما انت بتكح جامد اكتر. اوكي. طيب او في اكسبكتورنت ميوكوليتكس مع بعض. طب نمسك الميوكوليتكس. عندي ميوكوليتكس هنا ميوكو ده في منه سيرب وكبسول، الميوكو بيكت ده امبروكسول، الميوكوسول ده في منه بيدياتريك اند ادلتس ده مشهور برضو كسيرب، وفي منه تاب ده جواه كاربوكسيستاين، في الميوكوسين في ده امبروكسول وجوافينيسين، التاب منه في امبروكسول بس، في البيسولفون ده برومهكسين، في الميوكوسولفان ده امبروكسول في منه تركيز 15 او 30، وكمان في منه 7.5، وكله بيبقى كابس، في منه سيرب برضو. طيب الاكسبكتورنس بقى عندي الافيبكت ده في فينارامين ده انتي ستامين وامونيوم كلورايد، وفي الاكسبكتايل ده في بروم سازين وده انتي ستامين وصوديوم بنزويت وامونيوم كلورايد وسينيجا. اوكي. طيب ايه الدوزز؟ الميكوسول initially يعني انت تبتدي بانك تقول الشخص اللي هياخد ميكوسول 2 caps 3 times per day، وبعد كده 1 cap 3 times per day. لو سيرب، لو بيدياتريك يبقى 1 teaspoonful 3 times per day، لو سيرب للادلتس يبقى 3 times per day. طيب الميكوسولفان هتاخد 3 times per day taken with food. الماكسيمم من 60 ل 120 ملي جرام per day. الميوكو والبيسولفون دول 3 times per day، الميكوسين caps once per day، لو كان سيرب يبقى 1 teaspoonful 3 times per day. الافيبكت 1 to 2 teaspoonful 2 to 3 times per day not on empty stomach. الاكسبكتايل 1 tablespoon 3 times per day. طب احنا ناخد هنا بالنا ان في 2 notes، ان في الافيبكت ما يتاخدش on empty stomach، والميوكوسولفان نفس الفكره ما يتاخدش on empty stomach. فانت كده الافضل ان انت تعمم الحاجات دي، يعني عشان ما تتعبش بطنك او تعمل فوميتنج او نوزيا والحاجات دي، ان انت في الافضل تاخدها مع الاكل او بعد الاكل، عشان بس ما تتعبش بطنك. دي الصور، ده الميكوسول بتاع البيدياتريكس، ده بتاع الادلتس، ده الافيبكت، ده الميوكوبكت، ده البيسولفون، ده الميوكوسولفان، ده الاكسبكتايل، ده الميوكوسين، ده السيناويت، ده الميوكو. بعد كده الافربسنس دي ساشيتس، دي فيها الاسيتايلسيستاين ساشيتس. تكير ان في ناس كتير بتخرج الاسيتايلسيستاين ده، هو في منه تركيزين 200 و600. اوكي. الدوز المفروض ان هي 1 sachet white per day with meals لو هي كانت ال 200، اما لو كانت ال 600 يبقى it's enough ان هي تتاخد مره واحده في اليوم. dissolve it in a half glass of water and drink it immediately. طب take care بقى ان الناس بتخرج الافربسنس دي على اساس ان هي مفعول قوي وحلو وفعلا
بيجيب نتيجة والله ده رائع وهايل، بيخرجوه من الاول. it's not first line ان انت تخرجه كاو تي سي اصلا. دوت مفروض انه ما بيطلعش غير بس مع الهايبر فيسكس ميوكس سكريشنز، يعني مع الميوكس لما يكون كتير قوي وشديد قوي ومضايق جدا التشست، ساعتها طلع له حاجه زي دي. ولكن الافضل ان انت ما تبتديش بيه، وكذلك لو هتبتدي بيه او هتديه لحد محتاجه فعلا يبقى تنصحه انه ما ياخدوش اكتر من 3 days. ليه؟ عشان عليه مشاكل اخرى مش ده موضوعنا. طيب الميكوليتكس والاكسبكترنس بقى، ان انت تلاقي حاجتين مع بعض فيهم نفس يعني تاخد حاجه بقى شامله الاثنين. وده هيبقى الشخص مثلا بيكح بس الكحه مش قويه ومش انف ان هي تخرج الميوكس، والميوكس كمان محتاج انه يبريك داون اكتر عشان يعرف يخرج. زي فاست ده فيه سايم وجوافا وانايس وهاني، ده نوع ما هيربل. في السيناويت في سايم وبنبنيلا وبنميونو مش عارفه ايه والكلام ده. وفي الفيولين بي سيم نفس الحاجات اللي فوق معاه انايس وفلورا روز. في برونكو في او برونشو مش عارفه بصراحه. في الاوبيليا والاسترامونيوم والليكوريش. في الميكوسين سيرب والالترا سولف، دول بقى نوع ما كيميكال بريباريشن فيهم الكربوسيستاين والجوافينيسين، واحد اكسبكتورنت واحد ميكوليتيك، والاوكزوميمازين اللي هو انتيستامين. مع ان زي ما قلنا كان الافضل انت ما تاخدش حاجات فيها انتيستامين، بس اهي بقى البريباريشنز فيها كده. It doses all are 1 tablespoonful 3 times per day. Okay. Ultra solve هتاخده 1 tab or 1 tablespoonful 3 times per day. الميكوسين لو السيرب 1 teaspoonful 3 times per day. Seems that most of them are herbal and safe. برضو الافضل في الميكوليتكس والاكسبكترنس انك تبتدي بالحاجات دي فاست، سيناويت، الفيولين بي، برونكو. اما الميكوسين والالترا سولف لما يكون الشخص حاسس ان الموضوع شديد شويه عليه. دي الفوتوس، ده الفاست، ده البرونكو، ده الالترا سولف، ده الالفيولين بي، ده السيناويت. بعد كده تايب كاتيجوري ميكوليتكس والبرونكو دايليترز. ساعات في ناس بتكح وبكح حلو قوي مش محتاجه اكسبكتورنت، بس هتلاقي ان الميوكس عندها تقيل مش خفيف ومحتاج كسر فعلا، وفي نفس الوقت نفسهم مضايقهم قوي، وزي ما تكون حاسس ان الميوكس مأثر فعلا على النفس. فساعتها انت ممكن تقوله على برونكوفنت، ده بيبقى سالبيوتامول وجوافينيسين، ده سيرب بيتشرب، وسالبيوتامول دوت برونكو دايليتور. او فينتولين اكسبكتورنت، هو بيخرج الميوكس وفي نفس الوقت في حاجه بتوسع الشعب الهوائيه. وفي الميوكوفيلين ناخد بالنا ان احنا هنا الجوافينيسين ده اكسبكتورنت، وبرده في الفينتولين الجوافينيسين ده اكسبكتورنت مش ميكوليتيك. اوكي. الميوكوفيلين ده هو الميكوليتيك والبرونكو دايليتر. الميوكوفيلين جواه برومهكسين ده ميكوليتيك، وبيبرازين وده اللي هو البرونكو دايليتر. الدوزز بقى all taken 1 to 2 teaspoonfuls 3 times per day. انت لما تبقى فاهم الماده الفعاله دي ميكوليتيك ولا برونكو ولا اكسبكتورنت، وتبقى فاهم اللي قدامك، تساله الاول انت الكحه عندك عامله ازاي، شديده ولا عاديه ولا مش حاسس ان هي كفاءه يعني، ساعتها اديله اكسبكتورنت مع برونكو دايليتر، او عموما هتديله حاجات لازم فيها اكسبكتورنت، او خليك في الافضل انك تديله ميكوليتيك مع اكسبكتورنت لو هو الكحه مش جامده. طب واحد بيشتكي من نفسه وكحه شديده، هل هتديله بقى حاجه اكسبكتورنت مع برونكو دايليتر؟ لا، هتتجنب خالص البرونكو فنت والفنتولين اكسبكتورنت وتديله ميوكوفيلين، حاجه تدوب الميوكس وحاجه توسع شعب الهويه، وهو كده كده عنده كف شديده فهت اكسبكت هو نفسه هيكسبل بنفسه، يعني مش هيحتاج ياخد حاجه اكسبكتورنت تزود الموضوع. دي الصور، ده البرونكوفنت، ده الفنتولين اكسبكتورنت، ده الميكوفيلين. اخر كاتيجوري الميكوليتكس واكسبكتورنتس برونكو دايليترز، الثلاثه في بعض. ده زي الاولفنت والاوسيبكت. الاولفنت جواه برومهكسين، تربيوتالين ده برونكو دايليتر، كوافينيسين ده الاكسبكتورنت، والمنتول بيهدي المنتول. والاوسيبكت ده تربيوتالين ودايفينهيدرامين وجوافينيسين وبوتاسيوم ستريت ده الاكسبكتورنت. طيب نتذكر ان الاولفنت بيطلع كتير. واحد داخلك بيقولك انا عندي كحه وكحه دي ببلغم، يلا خد اولفنت، ده غلط. الاولفنت برغم ان سعره كويس، اعتقد ب9 جنيه، فبالتالي هو ايكونوميكال، ولكن مش المفروض ان يبقى فيرست تشويس خالص.
لانه في 3 حاجات، وانت المفروض ان انت ما تطلعش حاجات مليانه حاجات كتيره كده، لا، انت هتشوف لو هو فعلا محتاج، يعني انت هتساله الكحه عندك عامله ازاي، لو قويه يبقى تستبعد تماما اي حاجه فيها اكسبكتورنت. طيب لو محتاج انه يحصل كده كده لازم تدي ميوكوليتكس، اي حاجه يكون فيها ميوكوليتكس، اوكي. طيب لو هو بقى نفسه بيضايقه كمان يبقى تديله برونكو دايليتر، تديله حاجه ميوكوليتكس وبرونكو دايليتر، تجنب الاكسبكتورنس لو هو نفسه سوري لو هو بيكح. طب واحد بقى اصلا امتى بقى بتدي الاتنين دول في يعني اخر تشويس امتى؟ لما يكون الاستاذ محتاج الكحه بتاعته مش كويسه ونفسه بيضايقه، وطبيعي لازم الميوكس اللي عنده يكون يخرج يعني، فهتديله اولفنت او اوسيبكت. الدوزز كلهم بيتاخدوا من 1 to 2 تي سبون for 3 times per day. دي الصور بتاعتهم، ده الاوسيبكت وده الاولفنت. وشكرا.